السلام عليكم، مرحبا بكم في الجزء الرابع عشر من موقع إعلانات ب PHP ومايس بكوديغنايتر اللي هو السيت دانونس. في الجزء السابق كنا شفنا يعني كيفاش زدنا هاد يعني الفونكسيون اللي غادي تمكننا من اننا باش ناجوتيو يعني دي زانونس. فكندير الفورم فاليداسيون، من بعد كندير الاخر من بعد كندير قلنا التيست. الا ما داش كنافيشي لي زيرو ديالي في لاباج اللي هي اد. فدابا من بعد مني قلنا الا داز التيست، الا هو التيست ديالنا نجح، التيست نجح وداز يعني لي شون ديالي كانوا كاملين عامرين، فكان اكزيكيوتي قلنا الفونكسيون هادي اللي هي اد ادز. فدابا غادي نجي وغادي نزيدها في الموديل ديالي. فالموديل هو هذا، نجي غندير public function وغادي نعطي السمية الفونكسيون، نفتح ونسد ونخليها. فدابا قبل ما ندوز للاد خصني بعدا يعني ندير الابلود ليماج، يعني داك ليماج اللي غادي يجيني من عند ليوتيليزاتور. فيعني كنزيد الفونكسيون public function وغنسميها upload image. فإلا ما كنتيش كتعرف دير upload ليماج فشوف الدورة ديال PHP المبتدئين، راه هدرت فيها على يعني نفس هاد الكود هذا اللي عندي دابا راه مشروح تمايا. فكنحدد يعني التارجيت داير يعني يعني الدوسي فين غادي نرجستراو ليماج ديالي، يعني ليماج ديال لانونس. فهو هاد assets و uploads. فكنقول بانهم فكنقول الدوسي اللي غادي يمشيولو ليماج اللي هو assets هكذا سلاش uploads سلاش، يعني داخل هاد الدوسي هذا. يعني هنايا سلاش التالية كتعني بأنه داخل الدوسي. ومن بعد كنريكيبيري الفيشي حتى هو كنزيدو في واحد الفاريابل كنسميها التارجيت فايل، يعني الفيشي اللي غادي يجي. فكنعطيه تارجيت داير، يعني هاد كنعطيه يعني الدوسي فين غادي يتزاد. كنقول بوين بيز نيم، يعني السمية ديالو returns trailing name component of a path، يعني كتريتورني يعني كتريتورني الشومان ديال هاد الدوسي هذا فين غادي نزيدو حنايا الفيشي ديالنا. كنجي في وسط منو وكنحدد وكنعطي الفيشي اللي غادي يتزاد. فالفيشي باش كنريكوبيريوه يعني من هنايا من فين هي داك اد، هنايا في ادز، يعني باش كنريكوبيريوه. فعين بعدا نشوف انا راني ما زايدش واحد حيت دابا حيت غادي نصيفطو يعني فيشي خص نزيدو فيشي هنايا. كنقول ملتي بارت سلاش فورم تيري داتا. ملي كنكون غنصيفط فيشي كنزيد هاد الكود هذا يعني في الفورميلير باش كتعرف باننا حنا غنصيفطو فيشي. فانا نسيت مزدتهاش فزيدها في الفورم. فقلنا يعني باش كنريكوبيريو هاد يعني الفيشي اللي عندي في هاد الانبوت هذا، فكنريكوبيريه بهاد الفايلز، بهاد الاري فايلز اللي كيكونوا فيها لي فيشي. فشنو هو السميه ديالو، شنو سميناه حنايا، كنعطي السميه ديالو سميناه فوتو. كنقول له يعني الفيشي اللي هو يعني جايني من الانبوت اللي هي فوتو، كتاخد لي السميه ديالو. فدابا بحال الا قلتي دابا هنايا هاد الكود هذا بحال الا قلتي هو هاد assets uploads، وغتجي لهنا مثلا الفيشي سميتو كاميرا بوان بي ان جي. فهادشي اللي كاين هنايا هو هذا دابا اللي راه عندنا هنا، يعني السمية ديال الفيشي غادي تزاد هنايا. من بعد كنريكوبيري يعني الفايل تيب، يعني التيب ديال الفيشي. فإلا بغيت مثلا نطيستي على التيب ديال الفيشي واش يعني ما بغيتش انا مثلا بغيت انا غير بي ان جي و جي بي جي يعني ولا مثلا غير بي ان جي و جي بي جي و جي بي او جي هما اللي يعني لوزو.
الا بغى شي واحد يتيليشارجي لي شي بي دي اف ولا شي وورد فانا ما كان يعني ما ناكسبتاش. فهادشي علاش كنحتاجو اننا نريكيبيريو يعني ليكستونسيون ديال الفيشي. باش كنريكيبيريوه بهاد يعني بهاد الميثود هادي اللي هي بات انفو. هاد بات انفو شنو كنعطيها التارجيت يعني تارجيت يعني فايل يعني الفيشي الشومان ديال الفيشي كامل اللي هو هذا، وكنعطيها معاه شنو غادي نجبد منه. غنجبد منه بات تيري اكستونسيون يعني كنقولو بانني غادي نجبد ليكستونسيون هو اللي غادي نخدم به. يعني جبد لي ليكستونسيون من هاد الفيشي هذا. دابا حنا نفترضو انني عندي هنايا كاميرا بوان بي ان جي هي اللي كاينه مثلا هنا. مثلا نفترضو بان هاد لو شومان هذا هو اللي عندي هنايا. فبهاد الميثود هادي انا بهاد بات انفو اللي عطيتها الفيشي وبغيت انا ليكستونسيون ديالو و اكستنشن. هاد ليكستونسيون هذا بات انفو راني غلط هنايا بات انفو اكستنشن. فمثلا انا عطيتها بغيت انني نجبد ليكستونسيون فشنو غترتورني لي هنايا في هاد الفايل تيب غادي ترتورني لي هاد بي ان جي هادي. فبها باش غادي نعرف انا التيب ديال الفيشي شنو هو غنطيستي عليه. الا ما كانش يعني بي ان جي ولا جي بي جي فما غاديش يعني ندوزو. فغادي نزيد واحد الفاريابل نسميها allowed files يعني لي فيشي اللي خصهم يكونوا يعني اللي انا كنسبح بهم انهم يدوزو. غادي نعطي واحد الاري وغنزيد فيها البي ان جي والجي بي جي والاخر والجي بي او جي يعني هادو هما اللي يدوزو. اذا شي واحد تيليشارجا لي شي فيشي مثلا بوان بي دي اف مادام انني انا ممحدوش هنايا فغادي تافيشا ايرور بانه داك الفيشي راه يعني ما كيتاكسبطاش. فشنو بقالنا دابا بقالنا نتيستيو يعني على جميع الحالات اف امبتي يعني الا ما جاني حتى شي فيشي يعني الوتيزاتور ما بغا يزيد حتى شي مبغاش يزيد التصويره ديال لانونس ديالو يعني زادها بلا تصويره. فمثلا فباش كنعرفها يعني بالفوتو سايز يعني بهاد يعني كاين هنا فوتو كنجبد النيم ديالها وعاوتاني بنفس الشيء كنجبد لاطاي ديالها السايز. فإلا كانت امبتي يعني لاطاي زيرو فشنو كنروتورني السميه ديال هذاك اللي ديجا يعني راه حنا دايرينها في الاخر فنقدر نروتورني يعني حتى يعني نروتورني حتى فغير باش يعني ما كيقول لي ولا. المهم كنروتورني السميه اللي هي بوان بي ان جي واخا انا راني ديجا درتها هنايا يعني بار ديفو. يعني في لو سيت واقيلا ما كنتش داير هنايا فهاد الفالور بار ديفو. فكنروتورني يعني السميه ديال الفيشي اللي غادي يكون بار ديفو حيت دابا هو ما اختار لي حتى شي فيشي. فانا كنروتورني غير سميتو هنايا كاميرا بوان بي ان جي. عاوتاني غادي ندير else if غنقول else if يعني الا ما كانتش in array يعني الا ما كانتش في الارراي فايل تيب فكنعطي الارراي اللي هي فايل تيب. هذا فايل تيب هادي الا ما كانش هذاك ليكستونسيون كاين فيها تي array فايل تيب الا ما كانش في allowed فايلز يعني هذا الفايل تيب هذا ليكستونسيون الا مثلا كان هو هنايا بي دي اف فهو غادي يقلب فهاد الا ما كانش ان اراي يعني نوت ان اراي يعني الا ما كانش كاين ليكستونسيون عندي هنايا. الا ما كانش ليكستونسيون كيساوي بي ان جي ولا جي بي جي ولا جي بي او جي فغادي نروتورني عاوتاني حاجه اخرى. غنروتورني مثلا ايماج مثلا not supported يعني ليماج ما كنسيبورطيوهاش ما مقبولاش. else عاوتاني else if نتستاو على لاطاي ديال الفيشي كما درنا هنايا. فدابا نتستاو الا كان عندنا فيشي فمخصكش يعني تفوت حيت في البي اش بي
بوان يعني في البي اش بي بوان اني، فالحجم ديال الفيشي اللي خصو تيليشارجا فمحدد في 8 ميغا مثلا نتايا في لو سيت ديالك، فما كتبغيش مثلا انه فمن الاحسن انه تحدد في 2 ميغا ما يفوتش باش ما يعمرلكش لا باز دو دوني. يعني تيليشارجي لك شي ايماج اللي فيها مثلا 10 ميغا ولا هادي، فإلا تيليشارجيو لك غير واحد الألف صافي هو الديسك دور ديالك عمر. فكنحدوها يعني كنقولو 2 المليون ديال الكيلو اوكتي اللي هي 2 ميغا. فإلا كانت يعني أكبر من 2 ميغا فغادي نافيشيو عاوتاني واحد الميساج خور، غنوريتورنيو عاوتاني واحد الميساج خور اللي هو السايز، يعني السايز نوت سبورتد، يعني لاطاي كبيرة. و از يعني اخر حاجه اللي هي يعني لا ما كان يعني حتى شي يعني ما كان هادشي كلشي يعني دايز، فغادي نديرو الابلود للفيشي. فباش نديروها غادي نديرو موف ابلود فايل، فهادشي كلشي لي كود ديال بي اش بي. كنعطي يعني الفيشي اللي هو فايلز كنعطي يعني الاسم ديالو اللي هو فوتو، كنعطيه يعني حيت هو ملي كيدوز راه كيكون يعني في واحد يعني كتكون عنده واحد السميه اللي هي طومبورير، كنقول تي ام بي نيم، وكنعطيه يعني الاخر فين غادي يمشي، يعني كنعطي التارجت فايل يعني الفيشي هذا يعني مع الكسميتو مع الشومان فين غادي يمشي. من بعد يعني ملي كيدوز كنروتورني يعني السمية ديالو، يعني هداك الفيشي اللي داز كنروتورني يعني غير السمية ديالو باش غادي نزيدها يعني في لاباز دو دوني، باش نزيد السمية ديال الفيشي فهمتيني. فمن بعد حنا ملي غادي نخدمو بهاد الفونكسيون هادي غادي نعرفو علاش درنا هادشي. فشنو درنا دابا؟ فقلنا حددنا يعني الدوسي فين غنصيفطو دي زيماج، من بعد جمعنا الدوسي مع ليماج اللي جاتنا، من بعد ريكوبيرينا ليكستونسيون، زدنا هاد الأراي فيها لي زيكستونسيون اللي كنقبلو حنايا، من بعد تسطينا على يعني لما كانت خاوية. إلا كان خاوي كنروتورني هاد الكاميرا بوان بي ان جي، ومن بعد كنتيستي واش كاين ولا ما كاينش يعني في يعني من بعد الا ما كانتش خاويه هاد يعني الانبوت فكنتيستي واش يعني ليكستونسيون يعني من مقبول يعني من لي زيكستونسيون اللي انا حطيت في الاراي. من بعد الا كان حتى ليكستونسيون يعني مقبول كنتيستي في لاطاي واش ما فيتاش 2 ميغا، وإلا ما كانتش فايتة 2 ميغا فكندير الموف يعني كنصيفط الفيشي للدوسي اللي هو حددنا اللي هو ابلودز، يعني كندير ابلود ليماج وكنروتورني السمية ديالو. فهادشي هو اللي درنا دابا حنايا هنايا. فغادي نتوقفو هنايا وغادي نشوفو في الجزء القادم فين غادي نزيدو لانونس ديالنا في لاباز دو دوني. فنشوفو في الجزء القادم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.